بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ومن والاه، أما بعد. أيها السادة، هذا هو اليوم الأخير للمحاضرات المتعلقة بالدورة التدريبية لتدريس اللغة العربية، وقد رتبنا هذه المحاضرات حول الموضوعات السبعة، بداية من تحبيب اللغة العربية، والموضوع الثاني تسهيل اللغة العربية، والثالث تقسيم اللغة العربية، والرابع تقديم الأمثلة الجيدة، والخامس تكليف الطلاب بنشاطات مختلفة، والسادس تنفيذ البرامج الجديدة. وقد تكلمنا حول هذه الموضوعات بكل تفصيل، وقد بقي الشيء المهم وهو تشجيع الطلاب. فهذه المقالة التي أمامنا تبين لنا أهمية التشجيع. صاحب المقالة يكتب: للكلمة الطيبة أثر عجيب في النفوس، وكلمة الشكر أو الثناء على من أحسن تحفزه لمزيد من الإحسان. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: ومن صنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له حتى تروا أنكم قد كافأتموه. وقد أمر الله عباده أن يتخيروا من الكلام أحسنه، فقال: وقل لعبادي يقول التي هي أحسن. وآيات القرآن الكريم حافلة بأنواع من التشجيع على الخير، ومن ذلك أن الله تبارك وتعالى حين يوجه أمرا للمؤمنين بفعل شيء أو ترك شيء فإنه غالبا ما يبدأه بهذا النداء الرباني الرقيق الذي يحفز النفوس ويشجعها على الامتثال، فيقول: يا أيها الذين آمنوا. نداء يشعر سامعه بالتقدير وأنه من المتميزين، فتشهد الهمم وتتفجر الطاقات وتحفز النفوس للعمل. وتأمل قول الملائكة عليهم السلام للصديقة مريم عليها السلام: يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. وبعد هذا الثناء الذي يحمل بين طياته تحفيزا وتشجيعا على تلقي ما يأتي بعده بالقبول والانصياع، يأتي الأمر: يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ثم تدبر هذا الوصف الرباني العجيب لبعض المؤمنين: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. هذه الأوصاف الواردة في الآية تحمل أصحاب الهمم العالية والنفوس الكريمة على التحلي بهذه الصفات الكريمة. أما السنة فقد حفلت بكلمات ومواقف التشجيع والتحفيز حين يمدح النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه، فيقول عن أبي بكر رضي الله عنه: ولو كنت متخذا خليلا من أمتي لاتخذت أبا بكر، ولكن أخوة الإسلام ومودته. ثم يقول: لا يبقين في المسجد باب إلا سد إلا باب أبي بكر. ويقول عن عمر رضي الله عنه: إيه يا ابن الخطاب، والذي نفسي بيده ما لقيك الشيطان سالكا فجا إلا سلك فجا غير فجك. ويقول عن عثمان رضي الله عنه: ألا أستحي من رجل تستحي منه الملائكة. ويقول عن علي رضي الله عنه: لأعطين الرأية غدا أو ليأخذن الرأية غدا رجل يحبه الله ورسوله يفتح الله عليه قبل العمل.
فيعطيها عليا ويقول له: ألا ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه ليس نبي بعدي. ويقول لسعد بن أبي وقاص: ارم فداك أبي وأمي. وقال له: ارمي أيها الغلام الحزور. والحزور هو الغلام القوي. ويقول لمعاذ: والله إني لأحبك. ويقول لخالد: نعم عبد الله خالد بن الوليد سيف من سيوف الله. ويقول لأبي بن كعب: إن الله أمرني أن أقرئك القرآن. قال: الله سماني لك؟ قال: نعم. قال: وقد ذكرت عند رب العالمين؟ قال: نعم. فذرفت عيناه. يقول الشيخ علي الطنطاوي رحمه الله: قرأت مرة أن مجلة إنجليزية كبيرة سألت الأدباء عن الأمر الذي يتوقف عليه نمو العلوم وازدهار الآداب، وجعلت لمن يحسن الجواب جائزة قيمة، فكانت الجائزة لكاتبة مشهورة قالت: إنه التشجيع. وقالت إنها في تلك السن، أي كانت كبيرة، بعد تلك الشهرة والمكانة تدفعها كلمة التشجيع حتى تمضي إلى الأمام، وتقعد بها كلمة التثبيت عن المسير. التثبيت ضد التشجيع. وقال رحمه الله: إن التشجيع يفتح الطريق للعبقريات المخبوءة حتى تظهر وتثمر ثمرها وتؤتي أكلها. والتشجيع له عدة أقسام، أقلها التشجيع بالكلمة الطيبة. لو قام الطالب بأي عمل نقول: أحسنت أنت، وإن لم يصل إلى المنزل فنقول: أنت تستطيع وستكون ماهرا في هذا المجال. وكذلك التشجيع بالجائزة ولو بروبيات قليلة. والتشجيع بالمساعدة، هو الطالب يحاول ولكن لا يستطيع أن يصل إلى منزله وهدفه، فنساعده بجملة، جملتين، 3 جمل يحثه على الجد والاجتهاد والجهد. والتشجيع بوضع اليد على الرأس والكتف، هذا الشيء مهم جدا. الطالب يتحير في عمله ويندهش ولا يفهم ولا يرى الطريق واضحا، فالأستاذ والمعلم حينما يضع يده على رأسه وكتفه ولا يقول أي كلمة، ولكن الطريق ينحل والسبيل يتضح. وأقول بغير أي تصنع وتكلف أن والدي الكريم وأبي الشفوق وأستاذي الجليل فضيلة الشيخ محمد شرف عالم الكريمي القاسمي له يد طولى في هذا المجال. والحقيقة لو لم تكن تشجيعاته المستمرة وتقديراته البالغة وإلحاحاته المتواصلة لما استطعت أن أساهم في هذا المجال وأقتحم في هذا المضمار. وهناك واقعات كثيرة، مثل هو قدم إلي الحاسب المحمول أي اللابتوب حينما كنت طالبا، وإلى الآن أعمل هذه الأعمال كلها بذلك الحاسوب. وكذلك حينما أكملت تحفيظ القرآن الكريم فقدم إلي جائزة الحج وما إلى ذلك من الرحلات والجوائز. فهذه الأشياء تقدم أبناءنا وطلابنا كذلك وإلى مجال الرقي والازدهار. وتقديم انطباعاتكم في هذا الوقت أيضا قسم مهم من أقسام التشجيع. لو كان جهدي مفيدا فالشكر لله عز وجل، ولو كان أي نقص أو خطأ فأحاول التغيير والتعديل فيه إن شاء الله عز وجل. ولكم جزيل الشكر والجزاء. والآن أستمع إلى انطباعاتكم.